طرها حرف الشين يوم يقولون حي الله لبك عبد حرف الشين لبك عبد الشين يعني ولا يهون حرف الشين يقول الله يا رجال يقول لبك عبدك يقول يا مدلله لبد في دلالش همس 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 يعني مالك سنة تفضل يمدلله لبدلع في دلالش يحلى حليله بين كل الحليلين تلحقني طيوفش وراها ظلالش وميز العطر عندي لو تمرين يطول قصيره طول الله بالش يجمل خلايق راب موسى وياسين طيب وش يقول يهيم امس امس يقول شرع لي يا مدلله لبد دلع في دلالش يحلى حليله بين كل الحليلين تلحقني طيوفش وراها ظلالش وميز العطر عندي لو تمرين يطول قصيره طول الله بالش يجمل خلايق رب موسى وياسين اطلبش في حاجه صغيره وصالش ابغى وصالش ابغى دحين يا سلام طيب استاذنا استاذنا يا ربع عشان تاخذ راحتكم بيض الله يجيكم انتم مساء الخير والله العظيم من عندي شغله بخلص والله العظيم طلبت كل شيء اقسم بالله والله الذي نفسي بيده عندي شغله لا اله الا الله ما انت برايح 4 أو 5 دقائق ما انت برايح ما انت برايح باقي 5 دقائق 35 على اسمع يلا لبي ترى الحضيض اللي بني يقول يحبوه الله الله.